راحون تسجيل الارقام مثلا 5000 تسجيل رقم. لماذا؟ نحن بلد غني، مفروض ان تكون الجبايه رمزيه حتى لا تجيب مكان المواطن. هناك موظفين، هناك كنسله، هناك يجب ان تفكرون في هذا الموضوع. بدل 50,000 5,000. نعم. بدل 20 3,000. نعم. يعني هل الهدف خدمه المواطن عن نعم. أنا شاكر لك وعلى طرحك هذا. طبعا هيك مثل هذا النقد يعجبني أتناقش به فترات طويلة، لكن مع الأسف تدري أخ أحمد ضيق البرنامج. أولا رسوم الإجازات والستوتات. الستوتات مثل ما تعلم أنت، إذا في محافظة كربلاء تعلم القطاعات اللي موجودة يعني بالولاية، خلينا نحكيها بالعامية بالولاية. أنت توضع سيارتك ببارك وتريد تدخل لغرض الزيارة، شلون تدخل؟ هناك كبار السن قبل كانت عربات الخشب ويدفعوها، هسه موجودة الستوتات يدخلوها. هذه الستوتات تسجل كدراجة، حقيقة هي الدراجة النارية ذات المحرك الصغير ده تسجل. هناك قسم مسجلة وقسم غير مسجلة. في بغداد، أتكلم لك عن بغداد، في بغداد مفارس دائمية لحجز الدراجات سواء كان ستوتة أو غير ستوتة إذا كانت بدون أرقام. أما حزام الأمان، أنت يا أخي العزيز في كل دول العالم أكو دراجة يقول لك اربط حزام الأمان، هي ما بيها حزام الأمان. أصلا الستوتة هي في كل دول العالم، أنا ما شايف ولا مطلع من خلال الانترنت ستوتة بيها حزام الأمان. طبعا مع احترامي وتقدير رأيك أخي العزيز والشرف به، لكن ما موجودة. احنا إذا هناك مقولة إذا أردت أن تطاع أؤمر بالمستطاع. يا أخي يا أحمد، كمديرية مرور عامة وتعلمون أنه بعد 2003 2003 4 5 6 كيف كان الحال؟ هل كان هناك ضبط، ربط، نظام، كل واحد يمشي بكيفه، ماكو احترام كان حتى لرجل مرور؟ شوية شوية والحمد لله تضحيات تقدمت كثيرة من رجال المرور، مشاكل كثيرة، مشاجرات كثيرة، إلى أن شوية شوية بدينا والحمد لله نقد يتوجه لنا وإحنا حاضرين نسمع النقد. النقد هو لتصحيح، وإحنا إذا كان هناك خطأ كمديرية مرور عامة إن شاء الله يكون هناك تصحيح. فالستوتات هذه إجراءاتها. أما الإجازات أخي الفاضل، هناك قانون للمرور، هذا القانون مقر ويجب أن نمشي وفق القانون. القانون يقول عند تجديد الإجازة 2000 دينار عن كل سنة. في بداية الأمر لكون مديرية المرور العامة كانت منقطعة عن هذا الأمر، بدأوا منح في أول يوم، كان هناك المنح اللي إجازته دا يجددها، يعني يسلم إجازته يستلم مجددة. السنوات اللي مضت ما يأخذوا رسم عليه، لكن كان هناك اعتراض من لجان التدقيقية، أخبرونا أنه مخالف للقانون. رجعت كمديرية مرور عامة تأخذ رسم عن كل سنة 2000 دينار. أنا شاكر لك أخ أحمد، وبودي أنا أتكلم أكثر للتوضيح أكثر، لكن حقيقة الوقت أنه أرجو أن ما نأخذ من وقت المواطنين بقية أكثر. أخواني الأعزاء، فقرة الانترنت هاي حكينا على الدراجة، ما أدري جت صدفة الأخ أحمد، خلينا نتابع فقرة الانترنت ونعقب بعدين عليها. طبعا اخواني يعني لاحظوا هذا الخط اللي دائما نأكد عليه العلامات الارضيه، هذا الخط المتصل ممنوع الاجتياز، ممنوع اجتيازه. شوفوا المخالفه، طبعا لابسين خوذه، لاحظوا اللي صار. يعني احنا دائما نأكد الاجتياز. لاحظوا هذا الخط المتصل، هذا ممنوع التجاوز من هذا المسار الى هذا المسار. اجى ابو الدراجه وين؟ اجى اثناء المنعطف، انعدام الرؤية ما عنده، وعنده علامة أرضية تنبه أنه هذا ممنوع التجاوز من المسار المسار، ويدري أنه الشارع ذهاب وإياب، واصطدم وتجاوز، حجب رؤية عنده مع الأسف. يعني نقول أنا ألاحظها في كثير من الأحيان وتؤشر يعني، وهناك حوادث كثيرة وقعت في مرتفعات ومنخفضات. اللي يزور أربيل في إقليم كردستان، أربيل السليمانية، مرتفع ومنخفض، دائما أنا لاحظت علامات احذر أمامك مرتفع، أو احذر ممنوع التجاوز. البعض يقول شنو يعني مرتفع وسيارتي أبدل نمرة أقل وأصعد؟ أخواني ترى العلامة مو على مود هاي، العلامة أنه أنت إذا دا تجتاز مركبة والشارع واحدة ذهاب وإياب ومسارين متواجهة، أنت دا تجتاز وما تعرف منو جايك، احتمال توصل قبل الصعود وتتفاجئ بسيارة أمامك. كم من حادث صار وكم من وفاة وقعت بسبب عدم مراعاة السلامة الآمنة. السلامة للجميع. وإذا ما عندنا فلاح من بغداد. تفضل أخي فلاح، مساء الخير، تفضل. مساء الخير عميد عمار، كيف حالك؟ أهلا وسهلا.
الله يحفظك، وانا حقيقه من المعجبين بالبرنامج اللطيف الرائع هذا، واتمنى لكم الموفقيه والتطور المستمر ان شاء الله. الله يخليك يحفظك الله. انا حقيقه عندي بس رجاء يعني احب اطرحه عند جنابك الى السيد مدير المرور العام. نعم. إذا تسمح لي. تفضل. حقيقة الشركة العامة للسيارات وتجارة السيارات اللي هي شركة عراقية، شركة حكومية، بتنطي تجهز المواطنين السيارات بالأقساط بدون مقدمة، وتوجهت الشركة بالفترة الأخيرة إلى بيع سيارات الرينو لمنتسبي وزارة الداخلية عموما أيضا بدون مقدمة وعلى رواتبهم الشهرية. نعم. هذا طبعا من شأنه أنه ينتسب يعني لطافة اجتماعية لهذا المنتسب أن يكون عنده سيارته الخاصة يذهب بها الى الدوام، ما يتعرض الى لزحامات الطريق او كذا، يعني سهل عليه امور تنقله الى العمل. حقيقه قياده الشرطه الاتحاديه وبقيه صنوف وزاره الداخليه بتزود الشركه بعد ان يكملون معامله الكفلاء وغيره، تزودهم كتاب طلب تثبيت من الدائره المديريه المعنيه للشخص هذا. استثناء ما عدا مديريه المرور العامه حقيقه بترفض انه تزود منتسبيها للشركه، فما اعرف يعني هل انه تحرمهم من هذه الميزه اللي هي لكلهم يعني صارت. ما اعرف، هذا رجاء حقيقه نطرح على الجنابه، ونتمنى ان يوصل اخ فلاح يعني انت اخي فلاح اذا تسمح لي يعني حقيقه لا انت يعني تطلب انه مديريه المرور العامه تدعم منتسبيها بتزويدهم بكتاب حتى ياخذون مركبه بالاقساط، هذا تقصده؟ نعم لانه بقيه الدوائر اللي قياده الشرطه الاتحاديه وغيرها بتزود الشركه العامه للسيارات بكتاب طلب التسليم حتى يكملوا المعامله مالتهم يروجوها، لكن مديريه المرور العامه يقولوا لهم ما نزود لكم الكتاب حقيقه. نعم. فهذا رجاء يعني هذول كلهم ولدنا احنا حقيقه، نتمنى ان يكونوا بابا صور حقيقه نتذكرهم. بارك الله فيك جناب العميد، وانا اشكرك جدا. طبعا انا اشكرك جدا، واشكرك على مراعاه اخوانك منتسبي المرور اذا كانت هناك معاناه لهم، لكن حقيقه وما ادري يمكن هسه السيد المدير العام يعاقبني بعد ما اطلع من الاستوديو انه كشف بعض الامور اللي ما يحب هو يطرحها كاعمال يقوم بها، لكن هناك مثل هذا اجراء لمديريه المرور العامه، وقبل اسبوع يعني تكلم بي ويا الضباط انه على النيه بهذا الشيء، وان شاء الله عن قريب جدا من قبل مدير المرور العام، وايضا مشاريع اخرى لفائده المنتسبين وليس الضباط، المنتسبين ذول الطبقه الشريحه الفقيره والشباب بعدهم حتى يبنون مستقبلهم، لكن حقيقه هو يرفض ان نصرح باي شيء لانه احنا عملنا يجب ان هو يدل على هويتنا وليس التصريحات. انا شاكر لك اخي فلاح، شكرا جزيلا. اوراس من بغداد، تفضل اخي اوراس وباختصار رجاء. السلام عليكم استاذ. عليكم السلام ورحمه الله. شلونك سيدي العزيز؟ يحفظك الله. سيدي بس اكو حاله احكي لك عليها. تفضل بس على السريع بدون زحمه. ان شاء الله. يعني على محمد القاسم ترى ما له شيء. يمكن. تفضل. زهير عباده. ايش بيه؟ زهير عباده ذيك المره رحنا له على مود توقيع، يعني الا خلصت الدوام يلا وقعها، واحنا بينا 7. نعم. عرفت يا سيدي مو زهير عباده مال الرصافه مال العامه الرصافه. نعم. اسمعني سيدي. أنا أشكرك. أولا هو اللواء زهير عبادة مروح وليس زهير عبادة بمصطلحنا احنا، من حقك أنت تناديه بالشكل اللي يعجبك وهذا حقك أخي، بس أنا أخ كبير أنه هو كان مدير مرور بغداد الرصافة، وفي الأزمات اللي مر بها بلدنا كان هو مدير مرور بغداد الرصافة ومتوقف بالشارع وينظم السير. نعم من حقك أنت تطرح معاناتك، نعم هذا من حقك، لكن بسبب حفاظه على سلامة الإجراءات في حجز المركبات، والكثير من المركبات كانت تحجز بناء على أوامر حجز، كان يصير إلا أنه تطلق من قبل شخصيا حتى يمنع حالات الفساد اللي موجودة. ولذلك تدري هو اجتماع يطلع للشارع، يصير حادث، يصير أي يستدعوا باجتماع ففي نهاية الدوام. لكن ما أتذكر في يوم من الأيام يا أخي، أنا ما أريد أدافع عن أحد لكن يجب أن أدافع وكلمة الحق يجب أن تقال، ما أتذكر في يوم من الأيام أنه مركبة محجوزة وظل على توقيع وباتت الثاني يوم، إذا كامل المعاملة كانت حتى لو يجي ب3 بال4 بال5 يوقعها. أنا أول مرة أدافع لكن كلمة الحق يجب أن تقال. أنا شاكر لك أخي العزيز. فاصل نواصل وياكم إن شاء الله. علينا عروض الإنترنت وعليكم الاختيار.
أقوى عروض الإنترنت بين يديك. من زين يمكنك استخدامها على موبايلك أو عبر مودم زين إيجو. اختر ما يناسبك من العروض بإرسال رمز الاشتراك برسالة قصيرة